اتصال آخر اتصال من المغرب، تفضل. سلام عليكم. مغربي، تفضل. السلام عليكم، أنا جزائري. جزائري، أهلا ومرحبا. كيف أحوالك يا شيخ؟ الله يحفظك ويرعاك. من أين تفضل، أي الموضوع تريد أن تتحدث فيه؟ والله يا شيخ أنا عندي استفسارات ثلاثة فقط، ولا أريد أي نقاش ولا أي حوار. بارك الله ولكن فيك. أريدك أن تطرح واحدا واحدا، تأخذ آه جواب الواحد حول بعد ذلك الثاني. نعم كي أولا حول الحديث الذي هو وارد عندنا ووارد عندكم فيما يخص اسم مثلا في قول النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وآله صلى وسلم. الله عليه وآله وسلم. قول النبي صلى الله عليه وسلم الخلفاء من 12، وقوله الأمراء من بعد 12. فأنا أريد أن أفهم يعني علاقة هذا الحديث بحديث آخر قال فيه أيوة، النبي أي صلى الله عليه وسلم. دقيقة، انتظر. اقرأ لي الرواية مرة أخرى. قول النبي صلى الله عليه وسلم الخلفاء من بعد 12. صحيح. بعد ذلك وفي رواية أخرى الأمراء من بعد 12. الأمراء ومن بابه 12. في أي كتاب شيعي رأيت هذا الرواية؟ تقول إن الرواية متفق علينا بيننا وبينكم. في أي رواية، في أي كتاب رأيتم ذلك؟ هو قياسا مع حديث الخلفاء 12. لا، إنك تقول إن الرواية متفق عليه بيننا وبينكم. أن عمر وما بعده 12 هذا هو نص الحديث. ما هو؟ قل لي. لا، نص الحديث هو قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم الخلفاء من بعد 12. وهناك حديث النبي صلى الله عليه وسلم يقول فيه عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ. فلماذا ذكرت عمر إن من بعده عمر؟ أنا لم أذكر عمر. إنك ذكرت عمر، قلت هذا في الرواية. لا، سبحان الله يا أخي. جيد، فأنا لم أفهمك. أنا أعتذر منك إذا لم أفهمك، أعتذر. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخلفاء من بعد 12، وقال عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين. فما هو السؤال في ذلك؟ سؤال هؤلاء الخلفاء الراشدون من بعد النبي صلى الله عليه وسلم. أي نعم. نحن عند تفسيراتنا يقولون خلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وخامس الخلفاء وهو عمر بن عبد العزيز، فيقولوا والسادس من هو؟ السادس لا أعلم. أنا أقول والسابع والثامن. أنا أسألك يا شيخ. أنا أسألك سؤال يا أخي الجليل. هل يمكن للخليفة الراشد أن لا يعرف التيمم؟ عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين، فإنه يجب على المسلمين اتباع خليفة الراشد. أليس هذا معناه؟ نعم، هذا معناه. هل من الممكن أن يكون شخصا خليفة راشدة يجب على الناس التأسي به، يجب على الناس الاقتداء به، وهو لا يعرف التيمم؟ هل يمكن هذا؟ وإنك تعرف في العرب الماء قليل، ليس كأمريكا، ليس كأوروبا ماء كثير. في العرب بالخصوص في ذاك الزمان ماء قليل. الماء يأتي من الآبار بعيدة وعميقة، فالماء قليل. فهذا كثيرة البلوى جدا عدم الحصول على الماء للوضوء وللغسل. هل يمكن أن يكون شخصا خليفة راشدا وهو لا يعرف التيمم؟ لا يمكن ذلك. لا يمكن ذلك. أحسن. الآن انتظر. أنا أريك رواية من كتبكم. كتاب صحيح مسلم، كتاب صحيح مسلم، وهو باب كتاب الحيض وباب التيمم. هذا كتاب صحيح مسلم، وهو المسند الصحيح المختصر من السنن للحافظ مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري، طبع دار الفكر في سنة 1432، دار الفكر بيروت لبنان. كتاب الحيض صفحة 184، والباب هو باب التيمم في كتاب الحيض.
بلي رقم الرواية 706 عن فلان عن فلان عن سعيد بن عبد الرحمن بن أبزة عن أبيه قال، يعني عن عبد الرحمن بن أبزة، أن رجلا أتى عمر فقال إني أجنبت فلم أجد ماء فقال لا تصلي. فقال عمار أما تذكر يا أمير الفاسقين إذا أنا وأنت في سرية فأجنبنا فلم نجد ماء فأما أنت فلم تصلي وأما أنا فتمعكت في التراب وصليت. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إنما كان يكفيك أن تضرب بيديك الأرض ثم تنفخ ثم تمسح بهما وجهك وكفيك. فقال عمر اتق الله يا عمار. قال إن شئت لم أحدث به. فهذا صريح إن هذا الرجل بعد أن الرسول صلى الله عليه وسلم علمه التيمم بعد ذلك لأنه لا يعرف التيمم، وهذا في خلافته وفي حكومته، لأن عمار قال له يا أمير الفاسقين، فإنه كان لا يلقب بهذا اللقب إلا في حين حكومته. فأقول لك كيف يمكن أن يكون هذا الشخص خليفة راشدا يجب على المسلمين الاقتداء به. عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين. يجب على الناس الاهتداء بقوله وبسنته وهو لا يعرف التيمم. لا يعرف التيمم. والمسألة دقيقة، والمسألة كثير البلوات جدا، لأن في العرب ماء قليل، ليس كأفغانستان ماء كثير، ليس كأمريكا ماء كثير. عرب صحراء، مدينة المنورة صحراء، الناس يعيشون في الصحراء، ماء قليل. لو هذا الرجل لا يعرف التيمم يعني لا يعرف الأمور البديهية من الدين، فكيف علمني؟ أنا أريد أن أتعلم منك ومن مشايخك ومن علماء العمرية كيف يكون عمر بن الخطاب من الخلفاء الراشدين الذين يجب على الاقتداء بهم. تفضل. ولا يعرف هذا الشيء البسيط. بلي يا شيخ أنا أقر لك بذلك، وخليفة لا يعرف التيمم فهو ليس خليفة. أنا معك في هذا. أحسنت بارك الله بك. خليفة لا يعرف التيمم فهو ليس خليفة وإن كان الآن والقرآن ناطق بذلك. دقيقة أنا أريك شيئا من القرآن الكريم أخي العزيز. هذا هو القرآن الكريم. والله لو شخص لا يعرف التيمم عندنا هكذا لا نضعه في الصلاة للمسجد. يعني إذا كان عالما لا يعرف التيمم لا نضعه يعلم الصبيان الدين حتى في مسجد ولو كان في قرية. هكذا شأنه. هذا أخونا العزيز انظر، هذا سورة النساء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلمون ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. الآية صريحة بإذا أجنبتم ولم تجدوا ماء فعليكم بالتيمم. وهذا عمر قال لا تصلي، أمره بعدم الصلاة حينما لم يجد ماء. فأخي الجليل هذا جاهل في مسألة جاء في بديهي القرآن. تفضل أخي أنا بالخدمة. اتفقنا على ذلك يا شيخ، بارك الله فيك. اتفقنا على ذلك. الله يحفظك. يعني أنا أريد منك لأنه الدراهم في الهاتف سوف تنقضي بسرعة. أريد منك يا شيخ أن تبين لي أن الخلفاء هؤلاء الاثنى عشر عندكم الاثنى عشر تقولون بأنهم معصومين، فأين دليلكم من القرآن ومن حديث النبي صلى الله عليه وسلم ومن المنطق أو من العقل أو ما شابه ذلك؟ لأن القرآن الكريم ناطق بذلك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. إنما يريد الله، الإرادة من الله تبارك وتعالى، الله أراده. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. إن أهل البيت الله أراد أن يذهب عنهم. من يذهب؟ الفاعل من لمن يذهب؟ الله يذهب عنهم الرجس ويطهركم تطهيرا. فالله طهرهم تطهيرا فهم مطهرون فهم معصومون. الدليل هذا هو على عصمتهم. نعم.
وشيء آخر يا شيخ بارك الله فيك، بالخدمة. فيما يخص زواج المتعة أو فيما يخص الاستمتاع بالنساء. وهو الآية 24 في سورة النساء: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. فإن الله تبارك وتعالى. يا شيخ أنا أريد أن أسألك سؤالا، يعني أنا تعتقد أن الشيعة مثل هذا الشيء مثلا في زواج المتعة، أنه إنسانا يريد أن يتزوج امرأة يتمتع بها 3 أيام أو ساعة أو ساعة أو 4 أيام، قد يحدث مشكلة في المجتمع وتتخارط الأنساب وتتخارط. لا يعني بالعكس. أنا أرى أن هذا الشيء بالعكس لو كان هذا الرواية مروية عن أمير المؤمنين عليه السلام وابن عباس: لولا نهى عمر عن المتعة لما زنى إلا شقي. بالعكس، إن الآن إنكم تلاحظون في المجتمع الإسلامي في الدول الإسلامية سواء باكستان أو مصر أو تونس، أن الانحرافات الجنسية شائعة جدا كثيرة، منه الشذوذ الجنسي، الرغبة الرجال بالرجال مع الأسف الشديد كثير، والرغبة إلى الزنا والعياذ بالله موجود بين المسلمين. فإن لو كان هذا كان طريقا شرعيا سهلا لدفع غريزة الجنسية، وشرعيا مشروعا من الله تبارك وتعالى، سهل للجميع، بالله جعل سهله للجميع، فهذا كان لم يكن مشكلة، بل كان حل لهذه المشكلات. بارك الله بك. وإنك ذهبت وأنا أريك قول ابن عباس وقول وفيما مضى أريناكم، فإن أمير المؤمنين عليه السلام وابن عباس قال: لولا نهى عمر عن المتعة لماذا حدث لما زنى